والبنات، واش شفتوا شنو وقع في الهند ولا ما شفتوش؟ يا ربي السلامه، يا ربي السلامه، يا ربي تلطف بينا، يا ربي تحفظنا ان شاء الله، يا ربي تحفظنا وتحفظ كاع أمة المسلمين. وهاد السيد مسكين كان كيتسنى ال train، شوية داخ وهو يطيح بين ال train وبين ديك الخويه اللي كتكون بين ال train وداك الرصيف، ديك البلاصة اللي كتكون على ما كنتمشاو، على ما كنكونوا واقفين، وطاح في ديك البلاصة البنات. صافي هو حل، والحمد لله، الحمد لله ال train كان واقف. تخيلوا، الله يحفظ، الله يحفظنا، لا يجعلها ولا يقدرها، لو كان ال train كان كيتمشى ولو كان الراجل راه تشتت، راه دخل تما راه كيغوت لربي اللي خلقو، حيت ديك البلاصة مزيره لواحد الدرجة كبيره، والناس مساكن كاملين، الناس اللي كانوا في ال train والناس اللي كانوا كيتسناو ال train، كلشي مساكن كيعاونوا كيجروا، والو داك السيد ما بغى يتجر، وجات الفرقة ديال الانقاذ ما خلاو ما داروا، حيت ديك البلاصة وراه صعيبة بزاف، راه مزيره، راه يلا فيها ديك الشبر وشي حاجة، فهمتوا؟ بنادم على قدو داخل تما راه ماشي ساهله. وحتى دخلت الفرقة ديال الانقاذ الكبيره، يعني à part ديك الصغيرة اللي كانت جات وداك الشيء، وهرسوا واحد ال morceau كبير زعما على داك الراجل، بداو كيحفروا مع الجناب ديالو باش قدروا يخرجوه. راه واحد الكارثة وقعات، الناس راه كلشي مفزوع، كلشي مخلوع، ما شاء الله وصافي. الصراحة والله حتى هادشي كيخلع الصراحه. علاش كيديروا لك ديك العلامة بين الرصيف وبين ال train؟ كيقول لك ما تدوش ديك البلاصة، حيت يقدر بلا ما يدوخ، يقدر بلا ما يدفعو شي حد، يقدر ال train يجي يجري بواحد السرعه، داك الريح ديالو يطيرك. راه ديما كيخليو لك واحد المسافة ديال شي نص متر ولا اكثر، كيقول لك ديما ما تقربش لديك البلاصة، بعد. غتلقاي هاد السيد مسكين كان واقف وال train جاي باش يوقف، والسيد داخ وطاح، وعلى سلامته. غير ملي كان ال train الله يحفظ، ما عرفتش دابا ديك اللحظة بالضبط واش كان غادي يوقف ولا وقف، حيت لو كان كيتمشى لو كان السيد راه ولا كفته. ما شاء الله وصافي. الصراحة والله حتى هادشي كيخلع، لا حول ولا قوة الا بالله. المهم البنات عافاكم اللي وصلت حتى لهاد النقطة ما تنساوش ليا عافاكم abonner، ما تنساوش ليا like، باش ان شاء الله القناة ديالنا تكبر. طبيعة الحال هاد القناة ديال القصص وديال ان شاء الله ديال الاعترافات، راه غير كنكبر البنات في القناة ان شاء الله، وديك الساعات انا معاكم. نتمنى من الله تساعدوني، وشكرا لكم بزاف على المتتبعه ديالكم. حتى الفيديو المقبل ان شاء الله، مع السلامة.